Bonsoir. Alors, maintenant c'est la dernière phase. Alors que ce soit l'élève moyen, faible, fort, peu importe. Hado des paragraphes du cours, donc je vais traiter devant vous un résumé du cours, c'est-à-dire ce que l'élève doit savoir pour répondre aux questions. C'est très facile. On va commencer par le condensateur. Alors, on va chercher à trouver la relation Q égale C fois UC. هاد la relation باش كنوصلوا ليها عندها واحد الدراسة كطيح في امتحانات بزاف. Donc on va réaliser le circuit, on va réaliser un petit circuit, fait un générateur fait une résistance ou fait un condensateur. Voilà, le condensateur a de la tension UC. Alors, pour le générateur qui c'est un générateur de courant qui a un courant constant. بمعنى شتي داك العلاقه اللي نتوما حافظين ديال E égale C DUC sur DT راه ما خداماش هنا. راه باش تكون خدامه خص هنا يكون هنا خص يكون ان جينيراتور دو طونسيون اللي كنديرو ليه او بحال هكا او. لا، هذا سي ان جينيراتور دو كورون كيعطي ان كورون كونستون. الوغ اشنو هما لي بارامتر ديال هاد الدراسه؟ ساهله بزاف. الوغ اولا كنكون حافظ ان اي اللي هو كونستون كيساوي كي ديفيزي بار تي. فوالا، هادي كتعني ان كي ايكالا اي فوا تي. ها هي سي اون رولاسيون مشهوره، ولكن خاص اي يكون ان كورون كونستون. ملي تصايبو هادي سي كوم سا كيل فو اجير. هذا من جهه. من جهه اخرى كيتراسيو لك اون كورب. شنو هي هاد لا كورب هادي؟ هاد لا كورب فيها كومون فاري يو سي اون فونكسيون دو طون. حنا كنا كنصيبوها اون فونكسيون اكسبونونسيال. لا ماشي هنا. هنا راه قلنا ان كورون كونستون. دونك كتصيب لا كورب دايره بحال هكا. سي اون دروات. إلا كانت سي اون دروات سا فو دير ان يو سي و تي كيرتبطوا بواحد العلاقه هي يو سي est égal à une constante fois T. شكون هي هاد لا كونستونت؟ alors K هي الكويفيسيون ديريكتور. كيفاش كنصيبو هاد الكويفيسيون ديريكتور؟ alors K كنحسبوها من هاد لا كورب اللي كيعطيوني. كتاخد غير ان بوين وتقرا ليه يو سي وتقرا التي وكدير هاد العدد مقسوم على هاد العدد، ستادير يو سي ديفيزي باغ تي. دونك هنا وصلت لدو ريلاسيون. شنو هما ان كيو est égal I fois T. وصلت ل يو سي est égal à K fois T. كنشد هاد العلاقة هادي كنقسمها على هادي، يعني كيو مقسومة على يو سي غتساوي اي فوا تي مقسومة على ك فوا تي. هاد تي كتختزل، دونك اش كتبقى لك؟ كتبقى لك اي ديفيزي باغ ك. يعني كيو كتساوي اي ديفيزي باغ ك فوا يو سي. اور حنا كنعرفو بلي ان كنعرفو بلي ان كيو كتساوي سي فوا يو سي. دونك شكون هي سي؟ دونك السي هي اي ديفيزي باغ ك. بمعنى الا بغاو يعطيونا نحسبو ليهم السي، غادي يجيو هنا غيعطيوني لا كورب غنحسب به من هكا هي كوفيسيون ديريكتور ياك، وغيعطيوني القيمه د اي صافي. ملي يعطيهم لي غندير اي ديفيزي باغ كا وهنا حسبت ليهم السي. اشنا هي ليتي سي اون فاراد. سي اون كوا؟ اون فاراد، يعني entre parenthèses F au majuscule. Voilà, c'est tout ce qu'il faut savoir pour pouvoir quoi? Pour pouvoir déterminer la valeur ديال C. هاد التجربة هادي كيكون الهدف منها
هو نحدو لا كاباسيتي du condensateur. C'est clair? D'accord. Alors, après le condensateur, on dit d'abord le circuit RC. Alors, circuit RC. Circuit RC. Alors, un circuit RC, il est formé d'une résistance avec un condensateur. On va commencer par l'étape où c'est la charge. C'est très très facile. La charge. Alors, la charge du condensateur, je vais réaliser un circuit اللي غادي نخدم فيه la charge ومن بعدها غنخدم فيه la décharge. Commençons par le circuit tout d'abord. Alors كنديرو شوفوا دابا الجينيراتور اللي غنستعمل ها هو. شوفوا داك الشرطة قبيله درتها أفقية، دابا هنا كتكون فيرتيكال كوم سا ها هو، وكيجيو لهنا وكيديروا ليا ها هو Voilà. Alors je fais ici, je vous cherche qui dit là, je vais ici, d'accord. Donc il y a l'interrupteur هنايا وهنايا واحد النقطة كذلك، هنا كيديروا une résistance وهنا كيديروا الكوندنساتور. Voilà. Donc, il est là, je peux continuer le schéma. L'interrupteur K qui est هنا. هنا يمكن لي نزيد une autre résistance ولا ختانيك اللي بغيتو، مثلا R'. Voilà, et je fais ça. هنا j'appelle la position 1 وهنا la position 2. Alors الآن إلا حطيت T égale 0، حطيت K يعني الانتربتور K حطيته في 1 K en 1. إذا إلا حطيتي K في 1 غيولي السيركوي عندك هاكا مسدود هنا. شوفوا السيركوي واش ولا فيه؟ ولا فيه الجينيراتور، je passe le condensateur, le R', et je reviens ici. أما هذا المورسو هذا ما كيدخلش في اللعبة. علاش؟ باسكو لو سيركوي هنا مفتوح، يعني هاد R هادي ما كيدوز فيها حتى شي حاجة. داكوغ؟ مزيان. الآن أول سؤال، أشنا هو الفينومين كي سو برودوي؟ ياك كتعرفوه، سي لا شارج دو كوندنساتور. صافي. ثانيا كيطلب لك ليكواسيون ديفيرونسيال. ليكواسيون ديفيرونسيال كاينه. اش كنديرو؟ تو سامبلومون عندي يو سي بلس يو لا ريزيستونس اللي كاينه دابا هي ار بريم اللي est égal à E. دونك هاد ليكواسيون دابا هندرس هادي كدار للجميع. دابا l'équation différentielle vérifiée، خص الواحد يرد بالو ماشي غير يحفظ هادي ويبقى غادي كيتراكس. vérifiée par UC. D'accord. Alors اش غتكون؟ UC plus R' fois I égale E، و I كنعرفوها هي شكون؟ C DUC sur dt, c'est-à-dire que oulet UC plus R'C fois DUC sur dt égale E. هذه هي l'équation différentielle vérifiée par UC. كل شيء يعرف ليها الناس كلهم كيعرفوا ليها. صافي. d'accord. alors la suite غتكون في la partie numéro 2. هذه غنسميها la partie numéro 1 باش يطلعوا لكم دي فيديو صغيورين.